ما ثلاثه اللقيشه وعاد باقي عندك شي شك ولا مازال متيقن؟ لا مازال ما تيقن. انا حاجه وحده هي انني تيقن في لاديان ديال هذه صافي اللي عاد خرج هو اللي كاين. متيقن في الدين ديال هذه وكتثق في فمك. هذا الشيء كبير عندي في انا من بزاف ديال الحد الان عندي شي كبيره في ديما ما عمري ما نقدر فيها الثقه نهائيا. الام عارفه كي دايره انا ما يجيش شي واحد اخر يقول لي الام خايبه ولا كذا. انا كنهضر على اللي شافت عين ماشي اللي قال لي واحد هادشي اللي كاين. بطبيعه الحال انت دائما كشفتي ان امك كانت مناضله كانت كضرب عليك التماره كي دايره كبيره باخا الحمد لله. كي دايره النفسيه ديالك كلشي باخا الحمد لله. الساعه الله يحفظك الشيخ. كي دايره امنيه ما راه انت كتشوفي كلشي راك تعاير قدامها تسمى بطل الحرام وكنت قدامك يقول لها بلا ما نحطكش في الوراق وعندها عادي اما قدامك تعاير عشان انا نبقى نخرج نقرب. ما هي اللي خصها اللي حدايا ما خصهاش تخليها عاير. عجبك الحال داكشي اللي دارت حاجه هذه ماشي ما عجبنيش انا ما عجبش واش هي أمة لا إله إلا الله. كيقولوا على الناس خائنه واش بصح امنيه خائنه ولا مشات يعني بشي غصب عليها ولا شنو وقع؟ هادشي ما كاينش الغصب. هادشي ابار اي حاجه كاينه الاخوه يعني اي حاجه كاع هي عرفت شي حاجه انا ما عارفاش. تجي اول حاجه تجي عند خوها اللي خرجنا انا وياها من الاول تقول لي خويا شنو كاين وشنو كاين. فهمت هذيك اللي انا عارفها اخوه ماشي شرايه. في الحال الاسرار ديالكم اللي خرجات انا الاسرار اصلا ما على بالي بها حتى شي حاجه من الاسرار ما سمعتها حتى من قالتها هي بفمها عاد سمعت. داكشي كاين ولا ما كاينش؟ ملي سولتي امك شنو قالت لك؟ هذاك الشيء كيبقى بيناتهم انا ما عنديش دخل في هذاك الشيء. ما ضركش داكشي ما اثرش فيك؟ حاجه هذه اثر فيك ما اثرش فيك هذاك الشيء تاثر فيك اختك اللي في بلاصه تجي عندك هي مشات عند شي من بعد. شنو تبغي تقول واللي غنبغي نقول هو انني الحمد لله عندي ثقه كبيره في القضاء وغنبقى ان شاء الله تتسالي هذه الخبره الجميله وتنشوف شنو يطلع في النتيجه ان شاء الله. ما تواصلتيش لا مع عادل لا مع ايمان لا مع حتى شي حاجه مؤخرا؟ لا شفت شي ميساجات انك كتقول كتهددها ايمان كتقول انك كتهددها وكتقول لها غناخذ حقي بيديا يعني وصلوني انا دوك السكرينات شنو تبغي تقول فيهم؟ الان نبغي نقول هو ما كاينش حتى شي حاجه من هذا الشيء والى هذيك السكرينات يلاه وصلوا جبت السكرينات ديال شحال اللي كانت من بدات هي من بدات هذه القضيه. انا زادوا على الميساج الاخر اللي بيناتكم الكونفرساسيون اللي طرات بيناتكم مؤخرا قلتي لها انا لا ما خديتش حقي غناخذوا فيديو واش هادشي كاين ولا لا؟ لا ما كاينش. ما عمرك تواصلتي معها؟ لا هي اللي كتواصل معايا ماشي انا اللي كنتواصل معاها. جينا الكونفرساسيون بزاف الحوايج راه هي من بدات القضيه وهي كتعاير. فهمتي الكونفرساسيون ديالها هي كامله معايا وكاف وما كنجاوبش علاش ما نقول له فلان راه مرتك كتهضر معايا وفلان حتى لهاد الساعه خرج يقول لك بلي راه كيهضر لي انا مرتك. الا قرب الكونفرساسيون غنلقى راه هي اللي كتهضر معايا ماشي انا اللي كنهضر. اذا عزيز كنتمنى ان شاء الله الاسبوع المقبل ان يتم نطق بالحكم وتسالي هذه القضيه وفي الاول وفي الاخير انت راك كسبتي التعاطف ديال المغاربه وكسبتي يعني بقيتي صامد حتى الاخر. شنو تبغي تقول لهاد الناس اللي باقيين مدعمينك حتى لدابا وباقيين تايجين؟ بالنسبه لهاد الناس راه تقريبا بحال العائله راه كتلقى ناس من بدات القضيه دابا راه عام و4 شهور ما كتهضروا معايا حتى هنا كل جلسه كل جلسه معايا وموال. شنو تبغي تقول لهم؟ وكنبغي نشكرهم بزاف راه بالنسبه لهم العائله الحقيقيه احسن بالله اللي سمعوا الله يشوم العائله. هذه بعدا كسبتي عائله اخرى هذا هو المهم. بارك الله عليك عادل. شكرا. نقولوا هذه الله يهديه. ولكن كنتي متبعه داك الشيء؟ تبع من داري اول مره وصلت اليوم لهنا واليوم من سمعت الحسن قلت غادي نجي نشوف. بقى فيا عزيز وبقات فيا حتى امنيه ملي كتسمع هذاك المعير وكتسمع ديك الهضره وجالسه حتى تشوف النتيجه ديال خوها تشوف النتيجه ديالي كيفاش غادي تخرج. راه مستني غير النهايه ديال هذه راه غادي تجري عليها هي لا تخليهاش عندها. هذا هو ما كانش عليها تمشي عندها. ما كانش عليها تمشي وما كانش عليها تصرف داك الاوديوات وما كانش عليها كانت كلشي تهضر مع خوها اول حاجه عاد تمشي عند با هي اللي تصرف داك الشيء ما حتى شي حاجه من الصالح ديالها. بارك الله عليك. السلام عليكم. شنو بغيتي تقولي لهم في القضيه ديال عادل وولادو؟ بغينا نقولوا باننا حنا مع عادل وحنا ما كتجيبناش الماكله كما كيقولوا حنا كتجيبنا المحبه ديال عادل ديال عزيز. حنا اليوم جيت انا من مكناس باش نحضر معاه باش نقول له الا ما كانتش اختك جنبك حنا المغاربه كنا رحنا نحوت. جيتي من مكناس باش جيت من مكناس باش نوقفوا معاه وباش نقول له الا مشات اختك وحدها حنا تبارك الله شوف شحال ما
لأن متتبعي قناة شوف تيفي من مدينة القنيطرة وبالضبط من محكمة القضاء القنيطرة. هذا العزيز يرتاح وهذا ما يرتاح. لما بقينا للنتايا السلام عليكم اخوان، الله يحفظكم متابعين. خويا جويرة الله يحفظكم. حيت نشد قول شي كلمة، سلم على لي في انا داد تحتيها. لا ماشي لايف، فيديو. شد درمان. معنا اليوتيوبر البيضاوي اللي جا من مدينة الدار البيضاء أيضا باش يحضر النطق بالحكم قضية النسب. السلام عليكم جميع متابعين قناة شوف تيفي. تنشكر الاخت فاطمة الزهراء اللي هي من النهار الاول في هذه القضيه وهي معنا دائما، وهي الاولى اللي كتجي يعني تضرب الطريق حتى هي. تنشكروها وتنشكروا جميع المتابعين ديال قناة شوف تيفي، وتنشكروا جميع المغاربه اللي ازروا هذا الاخ عزيز ولا حتى الاخت امنيه في الاول. وتنطلبوا من الله عز وجل الله يوفقوا ان شاء الله في الاسبوع الجاي نسمعوا شي نتيجه اللي تكون ترضينا ان شاء الله وتكون فعل خير ليه الاخ عزيز. وتنوجه واحد الرساله الامنيه اللي بغيت نقول لها من هذا المنبر ديال شوف تيفي، يعني الناس كاملين اللي تيشوفونا، حنا ما كتجيبناش كرواسه، وحنا هما اللي كنا كنجيبوا كرواسه، وانتي كنتي تاكلي وتدي معاك في الميكا لوليداتك الله يسهلهم لك. وحنا اللي تنجيبوها اختي فاطمه الزهراء، هاد العبد المذنب حنا اللي تنجيبوها محبه مع بعضياتنا، ماشي طمع اولا شي واحد جيبو الجوع اولا شي حاجه جيبها، لا الناس جايين محبه وحبا لهاد الاطفال وتعاطفوا مع اختي الكبيره ومع الاخ عزيز ومعك حتى في الاول. وانتي في الاول كنتي كتقولي الام ديالك راها ضحات وتعذبات عليه، واليوم وليتي تقولي هي السبب ديال العذاب ديالك. اتقي الله في نفسك واتقي الله في ديك المهمه ديالك واتقي الله في هاد الناس كاملين اللي ساندوك. عيب وعار تخرجي تهضري عليهم. اليوم انت جبتي هذيك الكلمه بقات فيا وكاع الناس قالوا لي بقات فيهم ديك الكلمه بانهم تيجيو على قبل كرواسه ولا تيجيبوا من الفطور. بغيت نسولك سؤال، واش عمرك جبتي منه شي درهم؟ انت تجي تفطرينا وتتاكلي وديري في ميكا وتدي معاك الله يخلف، ولكن باش تهضري على ناس اخرين لا، باش تكلمي على ناس اخرين ولا شي حاجه اخرى لا، وبلا ما نهضروا بحوايج اخرين، حيت هاد الام ديالك اللي هي ضحات معاك وكبرات وضحات معاك، صبرات معاك في شي حوايج اللي انت عارفاهم، اللي عيب ما كاينش شي اسره ترضى بداك الشيء وهي رضات معاك، كبرات لك الوليدات ديالك، ضحات معاك، راجلك مسجون وهي ضحات معاك. هاد الهضره انت اللي كنتي كتقوليها وتتبكي، واليوم شفتي 4000 ولا شفتي 100000 تبدلتي. غادي نقول لك رساله وحده، ان الله يمهل ولا يهمل. هادشي اللي درتي لامك اليوم غادي يديروه لك ولادك غدا ويديروا لك اكثر منه. وعقلي الدنيا راه غادا تورينا. وكنشكر اختي فاطمه الزهراء وتنشكر جميع متابعين قناه شوف تيفي، وتنشكر هاد الناس كاملين اللي حضروا معنا وازروا الاخ عزيز. تنشكركم بزاف، هادشي اللي كاين. الله يخليك. السلام عليكم اختي، ضركم خاطركم اللي قالت لكم امنيه كنتو كتجيو على قبل الفطور؟ بقى فينا الحال بزاف. السلام عليكم. تصحى اختي فاطمه الزهراء، بقى فينا الحال بديك الكلمه اللي الناس كيديروا غير الخير وفي الاخر سمعوا كلمه ماشي يعني ماشي في المستوى ديال الانسان اللي دار على الخير، وما كانش عليها تسرع بديك الكلمات. والله يهديها الله يهديها، وتبارك الله على اختي الكبيره وعلى عزيز، وان شاء الله حنا مع الحق حتى منين جيتي اختي باش تساندي؟ من قنيطره من اول بدايه. يعني انت كنتي كتجي الجلسات ايوا كلها؟ اختي. تبارك الله عليك. هذا هو النهار ديال المحكمة وشنو وقع في المحكمة وراه أجلوها الإخوان
كما سمعتوا من اللسان ديال الاخ عزيز اجلوها السيمانه دابا عاوتاني. ايوا وتنتمنوا الخير ان شاء الله خوتو، شكرا لكم. الله يسلمك.